أسر الوثنيون أمه، فنذر نفسه لخدمتهم 7 سنوات كي يفرجوا عنها، ثم أقسم أن يؤسس دولة إسلامية مكان دولتهم، وفعل. ذبح ابنه كي لا يقف في وجهه، وأثنى عليه أعداؤه قبل حلفائه، فلقبوه بنابليون الإفريقي. ساموري توري، المقاتل الذي نشر الإسلام في غينيا. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. عام 1835 ولد الأفريقي ساموري توري بمدينة سانكورو جمهورية غينيا كونكاري. أرسله والده حين بلغ 18 من عمره إلى ساحل العاج كي يتعلم تجارة السلاح، وهناك تعلم طرق الحصول على السلاح، وبدأ يفكر في تأسيس إمبراطورية خاصة به. وتنقل بين المجتمعات الإفريقية المختلفة، فاكتسب خبرات ومعارف كثيرة. وفوجئ عام 1852 بخبر أسر أمه من قبل الملك الوثني بيساندوغو، ولم يجد طريقة لإنقاذ والدته من الملك وجنوده إلا بعرض نفسه أن يكون خادما له ل7 سنوات لقاء الإفراج عنها. وبالفعل كانت مرحلة مصيرية في حياة ساموري، تعلم فيها الكثير من أساليب إدارة الإمبراطوريات والدبلوماسية وتكتيكات الحرب والقتال. أيضا اكتسب مهارة القيادة والإغارة. وما إن انتهت السنوات ال7 حتى حقق الفتى حلمه بتأسيس أول جماعة تحت إمرته، حيث أقسم أن يبني دولة إسلامية في تلك المنطقة نفسها. فبدأ بتدريب الرجال وتأسيس جيش قوي يفرض كلمته في المنطقة. بدأ جيش ساموري بالفعل بتنفيذ غزوات على القرى المجاورة، حتى فرض سيطرته على كامل فوتغالون، الإمارة الوثنية التي تقع في مرتفعات فوتغالون في غينيا. فذاع صيته كأكبر قائد لإمبراطورية إسلامية عرفها شعب المالنك، ليلقب نفسه عام 1884 بالإمام، ويطلب من رعاياه دخول الإسلام. وبعد فترة منع الخمر والعادات الوثنية، وبدأ في فرض تطبيق الشريعة الإسلامية، وكان يكثر من بناء المساجد والمدارس، وأولى اهتماما كبيرا لتحفيظ القرآن. الإمبراطورية المتنقلة. قسم ساموري توري جيشه إلى 3 أقسام: قسم لمحاربة الفرنسيين، وآخر أولاه مهمة حفظ الأمن. أما القسم الثالث فخصصه للتوسعات والفتوحات الجديدة، وجعل هدفه الأول القضاء على الوثنيين ونشر الإسلام. واستطاع بذلك تأسيس إمبراطورية عظيمة ضمت 162 إقليما، كل إقليم يضم 20 قرية، ووزع قادة على القرى وقادة أكبر على الأقاليم. ومن أبرز الأحداث التي واجهها أثناء حروبه اختطاف ابنه الذي كان يبلغ 12 عاما من قبل الفرنسيين، الذين أخذوه إلى فرنسا ومكث فيها 6 سنوات، فربوه على الثقافة الغربية ونسي مبادئ والده وأهله. وحين شاب عاد إلى بلاده، ووقف في ساحة القرية ليقنع والده وقومه بالتخلي عن حروبهم وترك فكرة الجهاد، فما كان من والده إلا أن ذبحه فورا أمام الجميع. ووقف بين القوم يقول: ليعلم الغرب الكافر أن لا أثمن وأغلى عند المسلم من دينه، وأنهم لن يمنعون الجهاد بسلبهم عقول أبنائنا، ولسوف نذبحهم بأيدينا قبل الخروج للجهاد ضد الكفار، حتى لا يكون هناك شيء أحب إلينا من الله ورسوله ودينه. جهاد يستمر 13 عاما. وقف تيبا جار توري وعدوه المسلم في وجهه، وكان حاكم كاندوغو الذي دعمته فرنسا لقتال توري بعد أن عجزت عن الخلاص منه، فأخذ يقاتله ويعرقل فتوحاته حتى توصل الاثنان لهدنة. انسحب توري بموجبها من الضفة اليسرى لنهر النيجر،
وتركها للوصاية الفرنسية. لكن الحروب بين الفرنسيين وتوري لم تتوقف، واستمرت قرابة 13 عاماً، حتى أن الفرنسيين لقبوه بنابليون الأفريقي، وذلك لاستبساله في الدفاع عن أراضيه ودولته، لدرجة أنه أحرق مدينتي كانكان وبيساندوغو قبل الانسحاب منهما، بعد أن سيطر عليهما الفرنسيون ليضمن ألا يستفيدوا منها. وقد أطلق الفرنسيون على مملكة توري اسم المملكة المتنقلة، لأنه كان كلما خسر جزءاً من إمبراطوريته عوضه بجزء أكبر من الممالك الوثنية، فحافظ على حجم إمبراطوريته رغم تغيير مناطقها بين الحين والآخر، ولم يستطع الفرنسيون إخضاعه أبداً، حتى لجأوا للغدر والحيلة، إذ استغلوا قبول توري بهدنة معهم عام 1898 فنكثوها وانقضوا عليها، لكنه أضاع الطريق في الغابات الاستوائية فأصابت جنده المجاعة، واشترط عليه الفرنسيون أن يسلم نفسه وأبنائه كي ينجو بنفسه، لكنه أصر على القتال حتى وقع في الأسر، ونفاه الفرنسيون إلى جزيرة أوجوبوها التي مات فيها عام 1900. بعد أن أزاحت فرنسا القائد عن طريقها، سيطرت على غرب إفريقيا، وبعد نصف قرن سار حفيده أحمد سيكو توري على نهجه في مقاومة الفرنسيين، ليصبح أول رئيس لغينيا بعد استقلالها. فحقق حفيد القائد الأسطوري ما عجز جده عن تحقيقه. فما رأيك بساموري توري؟ وهل تظنه بطلاً يستحق أن نخلد سيرته؟